Parmi les acides gras suivants, indiquez lequel est sans un des précurseurs pour la synthèse des icosanoïdes. Ça peut être un, ça peut être plusieurs. Donc, أنا ما خليكم في الواحد. شكون من les acides gras suivants هذا يكون مش يكون précurseur pour la synthèse des icosanoïdes. Acide arachidique? Non. Hein? Non. Saturé. C'est 20-0. Acide linoléique? Oui. Palmitique? Non. Stéarique? Non. Alpha-linolénique? Oui. Précisez pour cet acide gras, ou ces acides gras, ça dépend. Au mazouz, on est précurseur de la nomenclature grecque. شكون؟ شطرتوا انتم قبل. لينوليك بي اعطيني. C'est 18 de oméga 6. عاود. C'est 18 de oméga 6. واو. والثاني. C'est 18 3 oméga 3. 3. Oméga 3. واضح. Ok. Question 2. Parmi les acides gras suivants, le ou lequel est ou la sont un ou les des précurseurs pour la synthèse des prostanoïdes de la série 3. C'est la série numéro 3, hein? Donc, acide arachidonique. اي ولا série 2 linoléique. Chiat. série 2 يعطي 2 linoléique. c'est le 2 oméga 6. mais نجم كان يعطي ينجم يعطي série 2 سامحني. ينجم يعطي série 1. ينجم يسوس. ديومو جاما ولا الراشيدونيك. ليكوزا oui. Gamma linolénique. Non, alpha. Gamma, c'est la série 1 ou la 2. C'est l'oméga 6. 3 oméga 6. Je vais dire 10 gamma linolénique, les 4 oméga 6, 3 oméga 6. Je vais dire l'arachidonique. 4 oui. Donc, l'alpha linolénique. Donc, on a CE. La nomenclature grecque. Lequel de ces acides gras précurseurs est essentiel? Précisez sa nomenclature grecque. Mais اخترتوه هذوك. شكون l'essentiel? ها؟ الفا. لو كان ما تدخلش الفا اصفر. لا خاطر تدخل لينولينيك هكاو اصفر. علاش؟ على خاطر فما جاما لينولينيك. دونك اذا ما تدخلش الفا راك سيء. ما عندك ما. Donc, c'est l'alpha-linolénique. Où je connais la nomenclature interne. Classe A. الكلاس هي الان و 2 لكن كي يقول لك انا بروستانويد سيري 3 شنو اللي مشكلتك؟ كلاس 3. ايه شنو ما يتقلقش هما دي بروستانويد بانواعهم الكل الاي والاف والدي سيري 3 شنو المشكل؟ فهمني راهو سيتيليز راهو كي تلقاوهم ما تتبلوكيش ها ديما السر هو مش باش يبلوكيك في كلمه سيري وكلاس راه باش يبلوكيك في الدو و 3 منين جايين دونك انت تعرف اما راهو اللعبه ماهيش باش تكون نحب نشوفك تعرف شنو سيري ولا بون اذا انك تعرف انه مثلا الدو جاي منهم الدوبليزون كونجوغي على لي شين لاتيرال نحب نسميها سيري نسميها كلاس انت حر الالفا لينولينيك على السيري 3 على خطوه 3 اوميغا على خطوه سي 18 3 اوميغا 3 شنو علاش هو سي 3 اوميغا 3 هذاك الالفا لينولينيك احنا قلنا قبيله فما في السيري في بوك سيري فلان ويقعد هو سيري هو ديريكتومون معناها اترافير شنو هو فيه 9 و 12 شكون؟ لينولينيك الفا هو باش يعطي شنو؟ نحى ما هو فيه 9 و 12 9 مع 12 يقعدوا 2 ليزون دونك كلاس 2 كانوا ديريكتومون يا ودي استنى
يا اخي انت الالفا لينولينيك باش تخدم عليه ديريكت لازمك تردوا لو بي ار مش تخدم عليه ديريكت يا اخي سي با دي سيكوزا سي ان سي 18 لازمك تطلعوا للفا سي ان بريكورسور هذاك اسونسيال اي سي ان بريكورسور هو اسمه دي سيكوزا سي با دي اوكتا دي كا les prostanoïdes, les écosanoïdes, mais c'est des C20. Ils sont tous des C20. فهمت؟ مش شدي 3 اوميغا 3 وتقول لي كيفاش؟ هاو في 3 دوبليزوم اللي جبت الاخرين. سي ان اسونسيال هذاك. فهمتوا؟ ما تسيبوش الفتلة عاد. سي دي اسونسيال. معناها لو بي ا ليكوزا بنتاينويد. اسكو سي ان اسيد غرا اسونسيال ولا لا؟ لو بي ا لا يفوا تجيب لي برشا الفا لينولينيك تو نجي نصنعو اوكي تنجم تجيبوا لو بي ا ديريكت من الحوت راه موجود وفما الالفا لينولينيك تنجم تجيب 3 اوميغا 3 اي كيما الاراشيدونيك ماهوش اسونسيال ما يجي من الماكله باهي شنو هذا وين parmi les acides gras suivants lesquels sont un des précurseurs pour la synthèse des prostanoïdes de la série 2. Série 2, pour les prostanoïdes classe 2, comme tu veux. Ça s'utilise les deux noms. Acide arachidique. Non. Acide linoléique. Oui. Gamma linolénique. Oui. Oui. Oui, de l'arachide. Oui, gamma. Acide alpha-linolénique. Dis-moi gamma linolénique. Oui. سمحني مسيو الاسيد الفا ينجم بعد كي يعمل واحد يعطي. هذا يعطيك. سيري 3 هذيك تزيد بعد دلتا 5 ودلتا 6 تعطي الاسيد. استنى خلينا نركزوا واحد كيف. لا رشيديك يعطي ولا ايه؟ ها؟ اللينوليك. لينوليك وي وي. ها؟ وي. الجاما لينولينيك. جماعة لينولينيك. جاما لينولينيك. مش يعطي الاراشيديك مش الاراشيدونيك بعد. يعطيك الاراشيدونيك جماعة دونك هذوما بريكورسور ينجم يعطيك الاراشيدونيك باهي وهذا فيديو يعطيك الاراشيدونيك باهي الالفا لينولينيك. وي. ينجم يعطي خاطر يعطي من بعد الليكوزانويد. ينجم معليش اما تريز انستابل. الالفا لينولينيك عنده الحق. شنو يعطي الالفا لينولينيك؟ سي لو 3 اوميغا 3 يعطيك الكاتر 4 اوميغا 3 ليكوزا بنتا يكون بعد. باهي لا بشوية عاد لا كان شوية مشيت لو بي ا ما عاد سيري 2 عاد كلاس 3 اما انا فاش خممت باسكو سي تريز انستابل الالفا لينولينيك ما يركحلكش ما فماش تيوريكمون كلامك صحيح قال لك باش تقف طلع فاش يخمم الكاتر في السي 20 كاتر اوميغا 3 ما يعطيش هذاك دي بروستا دي زيكوزانويد لا ما يعطيش كيفاش يعطيك يعطيك البي ا الالفا لينولينيك باش يعطيك دو لا سيري 3 كلاس 3 ما يعطيك سيري 2 معناه ما يتعاملش كيف وكيف لاراشيدونيك 4 اوميغا 6 4 اوميغا 3 مش كيف معناتها في الالفا نعملوا كاش ليكوزا بنتا انويك. اي هكاو وبعد باش يمنا في الدوكوزا. اي سامحني دونك الالفا انويك يعطي كاش سيري 3 ما يعطيش سيري 2 صحيح ما يعطيش سيري 2 مع خاطرك ال 4 اوميغا 3 انستابل مش باش يركح باش يخلي الكوكس تخدم عليه مش تلقاه في الفوسفوليبيد تيوريكمون وين كلامك اما ما يصيرش ماهوش فوسفوليبيد ماهوش اسيد غرا انتيغري اون بوزيسيون 2 tu vas intégrer يا ما الا ا يا ما دي او جاما لينولينيك اللي هو سيتا فيبر راهو تاع السيري 1 راهو 3 يا ربي 3 اوميغا 6 سي 23 اوميغا 6 هذا هو راهو ضعيف راهو خاطر اكثر باش يولي اسيد راشيدونيك 4 اوميغا 6 لا تحطوه موجود خاطر مع معترف اللي موجوده حاجه سيري 1 كلاس 1 موجودا 1 موجودين اما اضعف الكل اللعبه توا الكل على 2 و 3 راهو لا راشيدونيك ولا بي ار الخدمه الكل راهو عليها اما موجود اما حاجه من الاوميغا 3 سيري 2 لي فهمت
دونك انت علاش ضربتني في مخي وما رجعت انا تو تيوريكمون هي مالك ماهيش موجوده باهي شنو في الاخر تو دونك عندك بي سي باهي lequel de ces acides gras précurseurs est essentiel ها والالفا ليك اي والالفا لينوليك مش لينولينيك شو هي؟ لا الفانية عاد شنو هو تو؟ ما يعطيكش ما يقعدلكش تترا انوي باهي بريسيسي سا نومونكلاتور جريك قداش سي 18 2 اوميغا 6 باهي 4 Parmi les composés suivants, le ou lesquels sont des prostanoïdes. Acide arachidonique. Non. Hein? Non. Non. يعطي زوز. اي ماهوش اوميغا اسيد جراب ماهوش بروستانويد اسيد جراب بريكورسور. اي ماهوش سيكلوبنتان. ليبوكسيد. ترومبوكسان. Prostacycline. Cocotrier. Parmi les prostanoïdes suivants, هذوما دي كيسيون اللي نجمو نجيبو. Parmi les هذوما lesquels sont des endopéroxydes. Parmi les composés suivants, lesquels sont impliqués dans la synthèse des prostanoïdes de la série 2. Il y a un autre de manière, la classe 2. Ben, l'arachidonique. Oui. Prostaglandine H3. Non. Hein? Non. Cox 1. Oui. Impliqué dans la synthèse. Cox 1, série 2. La Cox 1 mathématique, série 3. معناها مش بشرطي مش عندي عليه ما عنديش عليه ما تجيبش جمله في كوكسا تخدم لك علي تخدم ما غيرها ما تجيش ما غير شو ما غيرها انا ما قلتلكش بروستانويد قلت لك سيري 2 نحب سيري 2 شكون اللي داخل في السيري ولك حتى كوكس 2 وداخله في السيري 3 كوكسا مش باش معناها مش هي كان قلت لك lesquels sont impliqués dans la synthèse des prostanoïdes نسخة دونك شكون اللي داخل؟ شكون اللي داخل؟ الاراشيدونيك خاطر كان حديت لك ليكوزا ما يعطينيك السيري 2 معناها كان جات ريبونس بلاصه اراشيدونيك كان جات ليكوزا كان جات لينولي راهو نقولوا لي زاد لا صحيح لا صحيح dans la série 1 لا لينوليك مش نعطي سيري مش نعطي سيري وسيري 2 سوا لو ميم ريزونمون انت قلت لنا كوم لينوليك معناها ينجم يعطي 1 ولا يعطي 2 يعطي 1 ولا 2 ولا 3 اي شنو تقولوا لي على شكون؟ على لينوليك هي صحيحه هو راه واش نقول لك راه هذيك تيوريك راهي سيري 1 راه حتى السيري ضعيفه شو تبغى تعين ماناش ياسر يا راهي البي مو كمان انه ياسر ضعيف ياسر ضعيف ياسر ضعيف انا هكذا دونك تي واش على السيري 2 نحكي على السيري 2 والله نحط dans la synthèse de la série 2 كان حطيت لك كوكس 2 شو مش حاط مش هما معناها اللي في تاع سيري 2 مش كان يونيكمون شكون اللي يخرج لك كلاس 2 الكوكس يخرج لك 2 وال1 وال3 متفاهمين اما نرجعوا على السبيسيفيسيتي كان نحط لك الاولانيه ليكوزا بانتاينوين لا باهي هاني حطيت لك الهاش 3
لا مش يعطيك سيري 2 باهي 5 الو لا الفوسفور ني باز ا 2 وي فهمتكم فيها لابسوس هي سي فيها لابسوس فهمتكم معناها انتم vous voulez dire si c'est impliqué on le fait quel que soit oui فهمتكم لا mais bon c'est à revoir bon هي معناها la série 2 ok je comprends votre problème tout ce qui est exclu va et tout ce qui peut être impliqué sans qu'il soit spécifique. Donc, peut-être j'ai vu un peu différemment la chose, mais vous avez raison. Donc, l'arachidonique coquille, l'H3L, coxaï, LIL, LI. Vous avez raison. La logique s'impose ici. Hein. كان حطيت الكوكس 2 وي نلوج على حاجه اخرى قبل كان حطيت لك دي امو كمان لينولينيك Non. série 2 ينجم خاطر يعطي ينجم يهزك كبريكورسور لا راشيدونيك راني شديد تو يعطي ان ولا دو كي نحط لك سيري نحط لك راشيدونيك ما نرجعش بالتوالي اما كي نحط لك ديومو جمالينيك اوكي باهي لكن الجمالينولينيك يهز للدو راهو زاد يهز للان ويهز للدو سي بوسيبل فهمتوا وهو بالحقيقه هذاك هو راهو يهز للدو راهو قلت لك راهو كاسيد جرا في البوزيسيون 2 ضعيف الجمالينولينيك ضعيف tout ce qui est classe 1 ضعيف. والدلتا 6 دي ساتورات لازم نسيري. شبيها؟ دلتا 6 دي ساتورات. كان خاطر تجيب عطي لونغاز. كان سيري 2. باهي. أما هذوكما ان ديتاي ياسر خوي، ما نحبش ندخلوا فيه بالشكاين وباش نطلبوا منكم. معناها دلتا 7 مش 6. دلتا 6 كان سيري 1. الأولانية اللي أنا اللي دلتا 6 تنزل زوز دلتا 7 تنزل. أنا الأولانية تخدم. دلتا 6 تخدم الأولى. دونك فيش ليش كلاسيون معروف. كلاسيون هي 3 أوميغا 6. تخف غالي. 3 أوميغا 6 هو اللي يعطيك الكلاسيون. يقعد لك كان الليزون في ال 14 هكا هو. هما كمال لينولينيك. Les prostaglandines. Le précurseur commun est la PGH. الجي والهاش وبلاش الهاش هو أول بروستانويد يخرج. الجي والهاش الجي أول واحدة تظهر والهاش هو البريكورسور اللي باش يتفرع منه الكل. كان حطيت البريكورسور الهاش الجي صحيح زاد زوز صحاح. الهاش جي من جي يعني زوز هي لا فورم جي اللي انستابل اكثر من الهاش والهاش هو بيدو انستابل مش باش يركح هاش ما فماش بروستاغلاندين الاكسيون نتاعها جايه من الهاش باش يتفرع باش يعطي سون سون دي بريكورسور زوز دي بريكورسور. Mais ce qui est sûr, أول cyclopentane ضر هو الجي وفي جرته الهاش. اللي هو الهاش ماهيش بريكورسور نتاع لا هي بعد. معناتها فما جي ما عنديش بريكورسور. صحيح. تحب تحط الجي الهاش صحيح. كلهم دي بريكورسور. علاش هي البيروكسيداز راهي لاكسيون تاعها اوتوماتيك بعد الكوكس. تضرب على الكوكس، خدمة الكوكس جاك الجي هبطت الهاش اباريسيون انيليبتابل بالطبيعية باش تخرج، ما عليها لا ريغولاسيون لا حتى شيء، بيروكسيداز في جرة الكوكس، والكل هو نتاع الكومبلكس الجي هاش سانتيتاز. باهي، دونك بريكورسور كومان هي الهاش، خاطر الهاش هي هنا بعد، تحب تحط الجي صحيحة، تحب تحط الجي حطيت الجي على بريكورسور زاد.
L'enzyme clé de leur synthèse est la phospholipase A2. Non, non. La PGH, C'est la PGH, تحط الكوكس. عمرنا ما نقولوا بيروكسيداز، خاطر بيروكسيداز ما rien dire. C'est une fonction couplée. Le COX, بيروكسيداز انواع واش كي. Donc ايوا إليه معناها الفونكسيون اللي خلقت بروستانويد هي الكوكس. هي السيكلوبانتان. Donc phospholipase A2 elle ne fait que طيح la GPI. La GPI نجم يختفوا بعد الليبوكسيجيناز شنو؟ المشكلة هي ce n'est pas ouais. Leur structure comporte un hétérocycle acysomine. مش الكل. اي ماشي حاجة خاصة. بسم الله. هذه خاصة بالترومبوكسان. مش ما قلتلكش ترومبوكسان انا قلت بروستا شنو؟ كلوندين زاد. مش النويل. ماهيش بروستانويل. نلعب على الضرب غادي راه. Leur structure comporte 3 liaisons conjuguées. De côté sont sécrétées exclusivement par les neutrophils. Ubiquité. Le quatrième B4. Le précurseur commun est la 15-hydroxyperoxyécosatétraénoïque. 5. Hein? 5 aspects. Non, c'est 15. 15 est l'hypoxie. L'enzyme clé de leur synthèse est la 5-lipoxygénase. Leur structure comporte le glutathion. C ou D ou le. هذوما ما فيهمش الجلوتاتيون. اي على الجلوتاتيون الفاح نتاع الجلوتاتيون كله. Leur structure comporte 4 liaisons conjuguées. 3. Et ça montre quoi? معناها éveillé. شادين في الديتاي. انا غزرت لها بانوراميك فهمت وانتم شادين في الديتاي. يعطيكم الصحة. ها؟ باهي. اش قلنا؟ لو ستركتور كومبورت شنو؟ 4 liaisons. peuvent générer les leucotriens C4. C4 يخرج من A. لا يعطيو لا K ولا D ولا E. يعطيو ليبوكسي. ينجموا يعطيو ليبوكسي. صحيح. Mais c'est un détail très bien, Allez. Quel est le précurseur des icosanoïdes suivants? Je connais le précurseur MTA. Le thromboxane 1. Aïe. Hein? امشي. لينوليني. فوالا تحب تكتب وتبدا عندك ثقة في روحك كي تشوف البيلانتي. تقرصها هكا تقول سي 18 سي 20 باش تقول سي 20 شنو؟ سي 23 اوميغا 6 بصحتك يا خويا قوة بصحتك كي تكور وعندك ثقة تلعب بالاوميغا كيما تحب حط لي 3 اوميغا 6 صح عليك الاوميغا اسهل تجي فما ناس تخاف نجموا نكتبوا هكا في السيفان هبا شنو اكتب وراسي سد سي 23 اوميغا 6 ما عندكش مشكل أقوى شيء هذيك قوية هذيك لو كوتريان B4 ها لو كوتريان B4 مش مشكل تحب هكا دقيقة تحب ايه لو كوتريان A4 شحبوا لو كوتريان B4 شبيك كيف شبيه مرخوبة واحد PGF1. Malinolénique. Oméga 6. L'autre 4 oméga 6. Le quatrième des 5. EPA. Icosapentaénoïque. Prostacycline 2. Arachidonique. PGI3. EPA. Hypoxine A5. EPA. مش معاهم تروح بنعاودوها ترومبوكسانا ديوموغامالينوليني لو كوتريان B4 اسيد اراشيدونيك قلت لكم الكادر ما ترمز كان للنمبر دو دوبليزون ما ترمزش للكونجيليزون لو كوتريان A4
arachidonide, prostacycline 2 ولا كنت نجم نكتب prostaglandine I2. arachidonide زوز يتبلعوا في السيكلو يقعدوا زوز لبرا. بي جي اي 3 بي ا عندها 5 زوز يتبلعوا 3 يقعدوا في شان الدايرات. دونك سي لي كوزا. لو كوتريان دي 5 ديماري ب5 دوبليزون دونك لو بي ا تردهم 3 كونجوغي امورك هذيك. كنت نجم نحط لك زاده ليبوكسين كان حطيت لك مثلا لوكوتريان دي 4 ليبوكسين 5 فيها 10 à l'état physiologique. À l'état physiologique, les prostanoïdes tissulaires ont les propriétés suivantes. Augmente la sécrétion acide. Hein? Diminue. Diminue. Diminue la sécrétion enzymatique pancréatique. Hein? الثانوية ده هم مسؤول. À l'état physiologique, les prostanoïdes في les tissus شنو يخدم؟ أما في PGE2, PGF, تاع الكوكس 1. تاع الكوكس 1. Effet physiologique dominant COX 1 à COX 2 هذي. فما دي زوركان COX 1 COX 2 تخدم. باهي، هاكا ما تخليش في الديتاي. هو دوميني بار الأو. الأو والإف هما اللي أكثر وحدات موجودين في الكوكس 1. Diminue la sécrétion, augmente la filtration, diminue la contraction utérine, augmente, vasoconstrictive proagrégante plaquettaire, oui, à travers l'effet COX-A, à travers la thromboxane A2, أكثر من prostacycline E2 اللي هي بتاع COX-2 inductible. alors que نحن عندنا effet COX-1 dominant. شفتوا كيفاش خرجنا منها هذيك؟ À l'état physiologique, le métabolisme des eicosanoïdes est doté des propriétés suivantes. À l'état physiologique. L'activité COX-1 est supérieure à celle de COX-2. Oui. Les eicosanoïdes agissent par voie nucléaire. Non. Non. Stéroïdes. Stéroïdes, ou la thyroïde, ou la vitamine A. Oui. L'expression du COX-2 est ubiquitaire. Non. C'est pas ubiquitaire, mais elle est partout موجودة. Elle n'est pas كان حطيت لكم constitutive. Inductive. معناها مش موجودة de nature يسمى توجدها. معناها تعمل l'induction du gel. Certains anti-inflammatoires non stéroïdiens inhibent sélectivement les COX-1. تزلق هكا تتفرش تمشي COX-1 فماش منهم COX-1. كان عندك تنيب سélectivement COX-2 وتخلي COX-1. ها؟ Question. L'aspirine à faible dose, elle inhibe le COX-1. À faible dose. Faible dose, elle inhibe le COX-1. ما أنا مفسر لك. l'effet على البلاكيت ريفرسيبل irréversible وعلى البروستات على الاندوتيليال irréversible يخلي ليفي E2 يقوى على الترومبوكسان. هما الزوز تخدم هي الاسبيرين على بعض كوكسان كوكس 2 وهذا À forte dose doit être irréversible pour les deux. C'est pour ça ما عنديش تولي ما عنديش قيمه تولي à grande dose انا بلو ديفي على l'effet هذاك كون ريشيرش ريفرسيبل. Certains, les lipoxines sont pro-inflammatoires. Comme si les lipoxines, ils sont là pour s'opposer à l'action des leucotriènes. خاطر ما يحكيوش عليهم سوفون اون نيجليج ما يحكيوش عليهم ليبوكسين. اما اكتشافي كي حضرت لي زارتيكل بار سيت اوكازيون تاع الكول هذايا سيتي اون اوكازيون بور ان بو بلونجي دون لي ايكوزانويد اكتشفت انه هذيك هي اللقطه. لي ليبوكسين بروتكتين ريزولفين انتي انفلاماتوار انتي تيمورال حاجه مزيانه تقوى بالكوكس 2 تقوى باللو بي ا. هذيك هي المخ هذا. À l'état physiologique, l'effet protecteur vasculaire est favorisé par un régime alimentaire riche en acide linoléique. نقص قد ما تنقص هما لما حاجه موجودين مش يشاوروا فيه لكن نقص منهم. Un régime alimentaire pauvre en acide eicosapentaénoïde. عكس كان خلبنا خير. Une stimulation de la COX-2 est favorisée par une stimulation de la COX-2. Oui, oui. بالعكس باهي
زوز غالطين هذه صحيحه هكا ولا لا؟ هذاك اللي فيه هيك علاش؟ لي زانتي انفلاماتوار سيليكتيف على الكوكس 2 يخوف خاطر باش تجي انت كوكسان تخدم كوكس 2 تقدر تقول لي كوكس 2 وقف عليهم هما البروتيكتور كوكس 2 على الفيسو وتقول سيليكتيف عليها تحب تربح الاستوما تقعدها باسكولي قالوا شنو خلي الكوكسان تاع الاستوما تخدم فهمت؟ باهي un rapport PGI3, PGI2 inférieur à 1. Une augmentation du monoxyde d'azote. C'est معروف هذا مشهور برشا هذا الفاكتور de relaxation vasculaire مع البروستاسيكلين. Citer les principales eicosanoïdes de la série 2 impliqués dans la réaction inflammatoire tissulaire. أنا هما les différents eicosanoïdes. PGE2, PGE2, PGI2, prostacycline, لا I2 معروف بتاع منين يعمل فازوديلاتاسيون ED مو يسمى فازوديلاتاسيون يتحلوا الحموريه يلزمك ديلاتاسيون سي با لا ديلاتاسيون dans le cadre inflammatoire. Et quand les I2 médiés par le COX-2, COX-2 dans un effet inflammatoire, on est. Oui, le leucotriène B4. C'est les deux. Leucotriène B4, c'est les deux. Leucotriène B4 ou le prostaglandine D2. D2. D2 جديدة بتاع علاش؟ على خاطر laquelle du COX est responsable de la synthèse exagérée؟ دقيقة واحدة جاوب. شكون اللي مسؤولة عليهم هذوما؟ كوكس 2 هي اللي في الارتروز في البوليارتريت روماتويد في السبونديلات هذوما الكوكسا راهي على روحها راهي ديما موجودة اللي دخل على الخط هي الكوكس 2 هي الكوكس 2 اللي دخلت على الخط اوكي الكوكسا بتزيد تدخل زاد على الخط لكن الكوكس 2 اللي ما كانتش موجودة باش تدخل ماهيش ترستا عليه ماهيش ايكوزانويد la série 2. Donc il a pris c'était les prostanoïdes. انا قلت بروستانويد Série 2, je سيري vais 2 je te donne tout ce qui est prostanoïde. اي ولا كنت بي 4 ماهيش سيري 2 معناها ما نحكيش سيري 2 معناها على جايه من عائله الراشيدونيك لو كنت بي 4 هوني j'ai compris ايكوزانويد ايش معناه ايكوزانويد كل ايش معناه من السيري 2 معناه جاي من الراشيدونيك معناه اللي جايين من الراشيدونيك اللي هو اللي باش يعطي لي بروستانويد سيري 2 ما نقولوش لو كوتريان سيري 2 اي لو كوتريان جايين من الراشيدونيك لو كوتريان بي 4 وقتها معناها هونية معناها الاسيد الراشيدونيك شكون ضربوا كوكس 2 واللوكوتريان سي 4 دي 4 اي علاش كلهم سيري 2 شنو سيري 2 جايين من عكس شنو هو لي زيكوزانويد كيقولوا تاع سيري 3 سيري 3 معناها راك تلعب مع لو بي ا اي نحكي ديبونس مش نقص السي 4 دي 4 اي فوالا اقل اكثر واحد البي 4 اكثر عدد بي 4 بي 4 دون لي رياكسيون انفلاماتوار تيسولير البي 4 بي 4 بي 4 اكثر واحد اندكتيبل بالكوكس 2 فما الاخرين يمشيو لي زيسانسيال هذوما خايبين لي كيستيون هذوما لي كيستيون باتو الخايبين هذوما خايبين على خاطر باش تبدا باهي هذوما اللي جايين من كوكس 2 كوكس 2 لا راشيدونيك يسمي كوكس 2 وي معروف الراشيدونيك يخدم على كوكس 2 ليه؟ الراشيدونيك يخدم كوكس 1 كوكس 2 يديريج اكثر كوكس يخدم على السوس انت فيها انفلاماتوار باش تجبد الراشيدونيك على الكوكس 2 باش تخدم عليه الراشيدونيك وتخرج منه لي حاسبين نخرج منه الاي 2 نخرج منه الدي 2 ونخرج منه الاو 2 ميكروزوميال
والكوكس على l'état basique تخرج منه ال E2 سيتوزوليك وتخرج منه ال F2. معناها في الانفلاماتوار باش نخدم على الكوكس 2 ونخدم على الكوكس 1 على شكون؟ على الراشيدونيك راهو باش نخرج منه لي بروستانويد ابروبريي دو شاك كوكس. يبداو الدو ميكروزوميال. E2 انا منهم في الانفلاماتوار ميكروزوميال اكثر منها سيتوزوليك اللي هي بازيك نتاع الكوكس 1 نتاع الكوكس ده الكوكس 2 هي نتاع الكوكس 2 خاطر هذيك هي علاش هما مشاو عملوا لي فيرم وخموا ويلوجوا ويكسروا في اليوس مع لي زينيبيتور سيليكتيف دو كوكس 2 شنو البيتو؟ دي خاطر هذيك هي مربض المشكله نتاع لي بوسي انفلاماتوار في اللي مالادي هذه الكوكس 2 كوكس 1 يا اخي هكا مخليها الكوكس 1 امال شنو رابح انت تعمل في زينيبيتور سيليكتيف كوكس 2 ياك تاع ناحيه الانفلاماسيون خاطر هما اصل المشكل ماهمش كوكس 1 اصل المشكل اصل المشكل هما الكوكس 2 هما لي اندكسيون بار توت لي بروسيسوس انفلاماتوار اللي يخرجوا من الانترلوكين والتي ان اف الفا في البوليارتيتيماتويد هكا ولا فهمتوا ولا من غادي الاشكال en essayant de protéger l'estomac mais رد بالك كان عنده فاكتور دي ريسك كاركترش تعمل له اي ام وقت خاطرك انت tu vas bloquer tout ce qui est protecteur. ليه لوكوتريين اوكي جايين انا ما قلتلكش انا هنا pour dire c'est les deux là pour dire arachidonique راك tu es plutôt effet acide arachidonique là فهمت ben c'était les principales eicosanoïdes de la série 2 impliqués dans l'inhibition de la sécrétion acide gastrique. Voilà, ça va. Ouais. 15. La musculature bronchique subit prostaglandine E2. La musculature bronchique subit un effet bronchodilatateur sur l'effet principal de qui? E2 ou l'I2? E2 cytosolique. E2 cytosolique. مش un détail. Un effet bronchoconstricteur sur l'effet principal de qui? D2. Ou les leucotriens, le groupe C4, D4, E4. Le SRSA, substance de l'anaphylaxis.